بقيان 5 اشخاص وباخذ ال booyah. عم بلعب game solo squad، شوفوا كيف اخذت ال booyah. لقيت اثنين عم يتخانقوا، فقلت لحالي رايح فك بيناتهم، وانا عم فك بيناتهم بالغلط عطيته headshot، نزل راح بخبر كان الزلمة. والثاني حميان دمه عم يضرب علي، تقولوا اكل مال يتيم. حطيت له الشجرة على السريع، ضربت ضربه shotgun اجت على الثلجه، واخونا بالله بش علي، عطيته وحده body صار دمي 10. حطيت ثلجه وعملت له وحده ماتشي ماتشي ونزلنا سوا، بس عملت له خازوق مرتب. اخذت الابره على السريع وقلت لحالي ما حلوة اروح بدون ما ودعه، دغري عطيته وحده headshot وضليتني طالع برا ال zone. الله يخلي لنا جارينا على هالاضافات الحلوة، صراحة انقذتني. وهون على السريع شكلست اموري، عبيت دم وصلحت الدرع، وكان بقيان بس ضدي 3. وهون اخونا بالله بنطوت مثل الارنب، فدغري نزلته body وطلع على ال zone بشخصية التمثال بالغلط وراح knock down. وهيك بقيان بس ضدي 2. فرحت بدي اشلف قنبلة، فقلت لحالي خليها خبيها، خبي قنبلتك السوداء ليومك الابيض، مدري شو بيقولوا، او خبوا قرشك الابيض ليومك الاسود. وانا هون عم حمل قنبلة وبدي اشلفها، بعد ما شلفتها اجاني الشب الكفو، الشب الفزيع. دائما بكل مقاطعي في واحد الشب الفزيع، دغري نزلته knock down body، والثاني عطيته headshot على الطاير، واخذت ال game منهم بكل سهولة. إذا موصل معي أنت لنهاية المقطع فحابب أشكرك من كل قلبي، ولهون بنكون وصلنا للنهاية. لا تقصروا معي بال like وال follow، بشوفكن في فيديو جديد. سلام.